غبار على صخرة الزمن الحائر. شعر محمد صالح. تمر الثواني تليها الساعات تتلوها الأيام حبلى بالسنين. لا النهار يسبق الليل ولا الليل يسبق النهار، وها أنا على صخرة الانتظار، هنا يأكلني الانتظار. وإلى الآن لم يعد جود ولا عاد السندباد، وها هي البلاد لم تعد تشبه البلاد. انظر صاحبي إلى عين الشمس، انظر إليها يتهدل النوم منها عناقيد ضباب. انظر إلى الشفق يصبغ الأفق بالدماء، يلبسه من الأحزان ثوب أرجوان. انظر إلى البحر يلعن المراكب في رحلة الحج إلى الشمال، يلقم جراحها ملحا وأكسيد كبريت. انظر صاحبي إلى الغرب، هل عاد جوده؟ انظر إلى الشرق، فهل تراه يعود السندباد؟ سأسأله إن عاد عن قوم غيروا جلودهم لبسوا السواد، وكيف فعل ربك بقوم عاد إرم ذات العماد، وفرعون ذي الأوتاد. سأسأله عن نمل يلد نملا يأكل نملا يأكله نمل، فإن عاد جوده فسله عن بحر يبتلع الشمس، عن بحر قضى ميتا في جوف أفعى، عن جلاد يحب قطف الرؤوس، عن سامري العصر يرقص على جثث الأطفال في موكب لوسيفار، يؤدي طقوس ذبحهم على موسيقى الميتار. تمر الثواني تليها الساعات تتلوها الأيام حبلى بالسنين، وأنا ما أزال واقفا على هذه الصخرة. قال صاحبي: مر من الدهر دهر فلا عاد جود ولا أتى السندباد، ولقد مللت يا صاحب الانتظار، لم يبق لي سوى الانتحار. والصفصافة عالية والحبل قصير، قلت: مراني هذه الصخرة والانتحار. وأحلاهما يا صاحبي، أحلاهما انتظارا.